بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن الدنيا والآخرة، يا رازق المقلين، يا رازق المقلين، يا رازق المقلين. يا رحمن الدنيا والآخرة، يا راحم المساكين، يا راحم المساكين. يا رحمن الدنيا والآخرة، يا حافظي في غربتي، يا حافظي في غربتي، يا حافظي في غربتي، يا حافظي في غربتي. يا رحمن الدنيا والآخرة، يا مؤنسي في وحدتي، يا مؤنسي في وحدتي، يا مؤنسي في وحدتي، يا مؤنسي في وحدتي، يا مؤنسي في وحدتي. يا رحمن الدنيا والآخرة، يا ذا العزة والجبروت، يا ذا العزة والجبروت، يا ذا العزة والجبروت. يا رحمن الدنيا والآخرة، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. يا رحمن الدنيا والآخرة، يا مغني البائس الفقير، يا مغني البائس الفقير، يا مغني البائس الفقير، يا مغني البائس الفقير. يا رحمن الدنيا والآخرة، يا ذا الملك والملكوت، يا ذا الملك والملكوت، يا ذا الملك والملكوت، يا ذا الملك والملكوت، يا ذا الملك والملكوت. يا رحمن الدنيا والآخرة، يا رازق الطفل الصغير، يا رازق الطفل الصغير، يا رازق الطفل الصغير. يا رحمن الدنيا والآخرة، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إني أسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر. يا رحمن الدنيا والآخرة، يا رازق المقلين، يا رازق المقلين، يا رازق المقلين. يا رحمن الدنيا والآخرة، يا راحم المساكين، يا راحم المساكين. يا رحمن الدنيا والآخرة، يا حافظي في غربتي، يا حافظي في غربتي، يا حافظي في غربتي، يا حافظي في غربتي. يا رحمن الدنيا والآخرة، يا مؤنسي في وحدتي، يا مؤنسي في وحدتي، يا مؤنسي في وحدتي، يا مؤنسي في وحدتي، يا مؤنسي في وحدتي. يا رحمن الدنيا والآخرة، يا ذا العزة والجبروت، يا ذا العزة والجبروت، يا ذا العزة والجبروت.
يا رحمن الدنيا والآخرة يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن الدنيا والآخرة يا مغني البائس الفقير يا مغني البائس الفقير يا مغني البائس الفقير يا مغني البائس الفقير يا رحمن الدنيا والآخرة يا ذا الملك والملكوت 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 يا رحمن الدنيا والآخرة يا رازق الطفل الصغير يا رازق الطفل الصغير يا رازق الطفل الصغير يا رحمن الدنيا والآخرة لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إني أسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر يا رحمن الدنيا والآخرة يا رازق المقلين يا رازق المقلين يا رازق المقلين يا رحمن الدنيا والآخرة يا راحم المساكين يا راحم المساكين يا رحمن الدنيا والآخرة يا حافظي في غربتي يا حافظي في غربتي يا حافظي في غربتي يا حافظي في غربتي يا رحمن الدنيا والآخرة يا مؤنسي في وحدتي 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 يا رحمن الدنيا والآخرة يا ذا العزة والجبروت يا ذا العزة والجبروت يا ذا العزة والجبروت يا رحمن الدنيا والآخرة يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن الدنيا والآخرة يا مغني البائس الفقير يا مغني البائس الفقير يا مغني البائس الفقير يا مغني البائس الفقير يا رحمن الدنيا والآخرة يا ذا الملك والملكوت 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 يا رحمن الدنيا والآخرة يا رازق الطفل الصغير يا رازق الطفل الصغير يا رازق الطفل الصغير يا رحمن الدنيا والآخرة لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله
اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إني أسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر. يا رحمن الدنيا والآخرة، يا رازق المقلين، يا رازق المقلين، يا رازق المقلين، يا رحمن الدنيا والآخرة، يا راحم المساكين، يا راحم المساكين، يا رحمن الدنيا والآخرة، يا حافظي في غربتي، يا حافظي في غربتي، يا حافظي في غربتي، يا حافظي في غربتي، يا رحمن الدنيا والآخرة، يا مؤنسي في وحدتي، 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 يا رحمن الدنيا والآخرة، يا ذا العزة والجبروت، يا ذا العزة والجبروت، يا ذا العزة والجبروت، يا رحمن الدنيا والآخرة، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا رحمن الدنيا والآخرة، يا مغني البائس الفقير، يا مغني البائس الفقير، يا مغني البائس الفقير، يا مغني البائس الفقير، يا رحمن الدنيا والآخرة، يا ذا الملك والملكوت، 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 يا رحمن الدنيا والآخرة، يا رازق الطفل الصغير، يا رازق الطفل الصغير، يا رازق الطفل الصغير، يا رحمن الدنيا والآخرة، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إني أسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر. يا رحمن الدنيا والآخرة، يا رازق المقلين، يا رازق المقلين، يا رازق المقلين، يا رحمن الدنيا والآخرة، يا راحم المساكين، يا راحم المساكين، يا رحمن الدنيا والآخرة، يا حافظي في غربتي، يا حافظي في غربتي، يا حافظي في غربتي، يا حافظي في غربتي، يا رحمن الدنيا والآخرة،
والآخرة يا مؤنسي في وحدتي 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 يا رحمن الدنيا والآخرة يا ذا العزة والجبروت يا ذا العزة والجبروت يا ذا العزة والجبروت يا رحمن الدنيا والآخرة يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن الدنيا والآخرة يا مغني البائس الفقير يا مغني البائس الفقير يا مغني البائس الفقير يا مغني البائس الفقير يا رحمن الدنيا والآخرة يا ذا الملك والملكوت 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 يا رحمن الدنيا والآخرة يا رازق الطفل الصغير يا رازق الطفل الصغير يا رازق الطفل الصغير يا رحمن الدنيا والآخرة لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إني أسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر